اللي ذاكرهم. السلام عليكم. والحبيب حسين ما حيب غير انا، حبيب حسين ما حب غير انا، موالي وقلبي ينبض غير انا. ابو احمد يقول اذا ما نوح لاجله غير انا، لطم روحي بقبر باثنين دي. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل. شرفنا بهذه الوجوه الطيبه، اخواننا من النجف او الكوفه. الزيارة ان شاء الله. ابو احمد جبوري وجيرانه واهله واقربائه واصدقائه، وللشرف ان شاء الله في صحن امير ابو الفضل العباس وابا عبد الله الحسين سلام الله عليهم في ارض كربلاء المقدسه. شكرا لله. شكرا. شرف. شرف. كيف تريد؟ هاي محبة الحسين، محبة الحسين ان شاء الله. احنا يم الحسين، يم ها؟ الحسين، محبة وليد. كل شيء نقرا. هنا هو خادم الحسين. يلا هاي، شكرا شكرا ابو اكرم، شكرا على هذا. الله يتقبل الزيارة ان شاء الله بحق محمد، وان شاء الله العودة. ان شاء الله ان شاء الله. هاي محبة الحسين ابو اكرم. ان شاء الله. محبة الحسين هاي. ان شاء الله الكرم الخبر.